أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعله لنا اللهم اجعله لنا اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا فرطا واجعله لنا فرطا واجعله لنا أجرا وزخرا أجرا وزخرا أجرا وزخرا أجرا وزخرا واجعله لنا واجعله لنا واجعله لنا واجعله لنا شافعا ومشفعا شافعا ومشفعا شافعا ومشفعا اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا أجرا وزخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا أجرا وزخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا أجرا وزخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا